Retirez, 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 retirez. هاني رجعت ليكم، حتى فقدتوا فيا الامل وانا نرجع. ما قدرتش نعيش بلا بيكم. دوك الناس اللي كنت عندهم قاتلوني بريحه السنان خنزير، الله يحفظ. شفت حتى عييت وانا نهز جلبتي وما عرفتش فين نمشي. واش كاينه شي دولة دات هاد الالقاب؟ بغيت نعرف شي دولة في افريقيا دات هاد الالقاب كاملين، هاد الكم الهائل ديال الالقاب اللي داتو المغرب. المملكة المغربية الشريفة الوحيدة اللي دات هاد الالقاب. عطيوني غير شي دولة في افريقيا دات هاد الالقاب، ولا فيهم غير الاعلام. في الاعلام هما الاولى او اما شي حاجة اخرى ما عندهمش نهائيا. والله زعما يكرهوا بهاد الزلزولة، قسما بالله. خوتي، شوفوا التيشيرت اللي جاي لابس، شوف، هذه مقصودة للقارة الملعونة بأكملها إلا تونس. الله يخليكم، إلا تونس. أما مقصودة السنغال واللي كيساند السنغال، كراغيلا، مصر، إلا تونس الوحيدة كنظن أنا اللي ما مقصوداش في هاد القارة الملعونة. أما الشيء الآخر فوت على المغرب وتونس. سلام عليكم، تحياتي الزلزول. اول ملاحظة ديالي، واول مرة كنشوف جدية في العمل، واول حصة تدريبية تحت قيادة محمد وهبي. شوف معايا، كلشي خدام، كلشي مركز، ما بقاش داك الضحك شحال هذا، مع احتراماتنا بحال الوالد والكتيبه ديالو، ولكن كاين تفاؤل الاخوة. Ja cap a la dreta per Xavi, assistència de Xavi, més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, gol! انتم اخوتي المغاربه، ماتش غير بيناتهم في السنغال، وشوف كيفاش مرونين بيناتهم على الفوطه، شوف كيفاش مدابزين. ها انتم حضيو حضيو، واحد باغي يحيد الاخر، عارفين فيها الدغل. ها انتم اصلا شوفوا حتى ال terrain ديالهم كيفاش داير، فيه جميع انواع الخضوريه كاينه فيه. شوف شوف شوف، ها هما شوف كيما زالين، خلاو الماتش وغادي كيدابزوا على الفوطه بيناتهم. فاش كتبغي تقلد المغرب وانت امكانياتك ضعيفة جدا، هادشي اللي كيطرا. لا علاقة، دير كلامي حلقة. حنا موالفين الهضرة كنسمعوها، دابا شفناها. ديك القضية ديال كيقول لك طريقك عوجه وراه طريقكم عوجه اسم على مسمى. علاش الطريق عندكم دايرة هكا ما راسياش بحال عقلكم؟ وبعدا واش تشاورتوا مع Glovo قبل ما تجيبوا لهم داك الموتور ديالهم؟ والله الا كنفتخروا اننا مغاربه. شوفوا الموكب الملكي كيفاش داير، شوفوا المغرب كيفاش داير.